ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الاتعاظ من حر الصيف. إخوة الإيمان، إن الزمان بليله ونهاره وشهوره وأعوامه آية من آيات الله، وإن اشتداد الحر من جملة الآيات الكونية التي يخوف الله بها عباده. إخوة الإيمان، لعل كثيرا من المسلمين تخفى عليهم هذه الحقيقة التي أخبرنا عنها صلى الله عليه وسلم. من أين يأتي هذا الحر؟ إنما هو من فيح جهنم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتكت النار إلى ربها: يا رب أكل بعضي بعضا. فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. رواه البخاري في صحيحه. إخوة الإيمان، إذا كان هذا الحر بسبب نفس جهنم التي أذن لها أن تتنفس، فكيف بجهنم نفسها؟ فكيف حرها؟ فلننظر ولنتفكر فيما حذر الله تعالى عن النار. إخوة الإيمان، قد قال الله تعالى عن الحر وعن النار في سورة الملك. قال تعالى: إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. وقال تعالى في سورة الفرقان: إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. إخوة الإيمان، إن هذه النار إن الله تعالى يخوف الله بها عباده ليتذكر من يتذكر. قال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. يقول أبو سليمان الداراني رحمه الله: ما عبد الله تعالى بمثل الخوف منه. وقال: الخوف أصل كل عبادة، وكل قلب ليس فيه خوف من الله
فهو قلب خرب. إخوة الإيمان، ما حذر الله تعالى بمثل ما حذر من النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصخرة العظيمة لتلقى من شفير جهنم فتهوى فيها 70 عاما لا تفضي إلى قرارها. رواه الترمذي عن عتبة بن مالك، والحديث في صحيح الترمذي. إخوة الإيمان، وإن كثيرا من الناس لا يتفكرون عن الوقاية من الحر والبرد، ولكن لا يفكرون عن الوقاية من النار. وقد قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. إخوة الإيمان، إن هذا الحر ابتلاء من جهة وعقوبة للعاصين من جهة أخرى. فقد ابتلى الله تعالى المؤمنين بالحر في غزوة تبوك، وقد اعتذر المنافقون لترك الجهاد وقالوا: لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. ومن الممكن أن يسأل بعض من الناس: كيف يبتلينا الله بهذا الحر ونحن مسلمون؟ وبعض الكفار ينعمون من الجو البارد ورغد العيش والماء والخضرة. فقد تولى الله تعالى بيان هذه الشبهة، فقال تعالى: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، فإنما هو استدراج من الله يملي الله تعالى به عباده. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، فإن هذا الحر يجب علينا أن نسارع التوبة إلى الله حينما نرى هذا الحر. قال الله تعالى: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. إخوة الإيمان، هل فكرنا يوما إذا رأينا هذا الحر؟ هل فكرنا يوما إذا وضعنا في قبورنا فكيف يكون الحر إذا ردت علينا روحنا؟ وهل فكرنا يوما كيف يكون أرض المحشر والمنشر حينما تكون الشمس قدر ميل على ارتفاعنا؟ فمنا من يصل عرقه إلى ركبتيه، ومنا من يصل عرقه إلى حقويه، ومنا من يلجمه العرق إلجاما. فتذكر يا عبد الله وانتبه لآخرتك وتخوف من الله. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.